الأمر الثالث، إذا رجعنا إلى رمضان نجد حديث النبي صلى الله عليه وسلم: إذا جاء رمضان نادى مناد: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أدبر. النبي صلى الله عليه وسلم يقول أن رمضان إذا جاء ينادي منادي: يا كل إنسان يريد فعل الخيرات أقبل، هذا موسم الخيرات. فبتكون النتيجة إيه؟ كلنا بنحاول نسعى نعمل خير. ده بيوزع ساعة الفطار، مثلا إفطار صائم، ده بيحاول مثلا يشوف أهل المطاعم يروح يزورهم، ده بيشوف أسرة يتيمة مثلا يروح يديهم مثلا حاجة مساعدة إفطار صائم، ده بيعمل إكثار من هذه الطاعات يجعل القلب في حالة إيمانية عالية. طب بعد رمضان بعمل إيه؟ ما كنتش بعمل أي حاجة من دي، فالحالة الإيمانية قلت، فبقيت كل حاجة عندك صعبة، الصلاة بقت تقيلة، قراءة القرآن بقت تقيلة، كل حاجة بقت تقيلة عندك. فبنقول لك عد يا باغي الخير أقبل بعد رمضان. إيه المشكلة؟ مين اللي قال أنت تقبل في رمضان بس؟ فبنقول لك ارجع تاني، لو كنت بتطلع كل يوم 10 جنيه إفطار صائم، ارجع طلعهم كل يوم، شوف أي مكان مثلا في أكل فقراء أو أيتام، طلع 10 جنيه، ما تستصغرش 10 جنيه. سبحان الله، في ناس بالنسبة لهم 10 جنيه دي تكفي وجبة، هيجيب فطار مثلا عيش وفول وطعمية وهيفطروا وهياكلوا وهيبوسوا مش أي مشكلة. وأنت اللي محتاج الأجر. وكما قال الله عز وجل في الحديث القدسي: أنفق يا ابن آدم أنفق عليك. هتطلع 10 جنيه الله عز وجل سيرضاها لك أضعافا مضاعفة. فإذا عد فعل الخيرات ستجد طاعة على العبادات اللي أنت تريدها، كل عبادة بتريدها ستجد فعل الخيرات ده بيؤثر فيها. فإذا يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أدبر. يعني الإنسان اللي كنت ماشي بالأشرار الشر وماشي مع الأشرار، زي ما قلنا لك أدبر في رمضان وربنا هداك شوية، طب ما تدبر بقى بعد رمضان، كمل يا أخي. فضلت الحمد لله شهر ما بتشيلش مطوة ولا سنجة ولا سيف ولا بتعاكس بنات ولا، يا أخي كمل على كده. ما انبسطتش وأنت في الشهر ده كل الناس اللي حواليك يقولوا يا أخي ما شاء الله ده فلان بقى ربنا هديه الشهر ده وبقى كويس، ده احنا أول مرة نشوف الحمد لله كده. ما انبسطتش من إشادة الناس حواليك، ما نفسكش دايما تسمع عنك كده. بتتبسط لما الناس يقولوا عليك ده فلان ده قليل الأدب، بلاش تروح تكلم فلان ده مش محترم، ما تمشيش مع فلان ده كذا ده كذا. أنت بتحب الناس تقول عليك كده، ولا تحب ان سيرتك لما تيجي في اي مجلس حتى وانت مش موجود ده ما شاء الله عليه، ده ونعم التربيه، ده ولد محترم، ده من بيت طيب، ده ابو راجل محترم من رباه كده، ده امه ست فاضله. انت تحب الناس يقولوا عنك ايه؟ ايه اللي تحب تسمعه؟ يا اخي ده في زمان العرب كانت بتقوم بينهم المعارك بعشرات السنوات للكلمه، ان واحد بس يعرف ان واحد اساء لابوه قبيلته كلها تحارب القبيله الاخرى وناس بتموت وكل ده. طب للاسف انت بخلقك السيء ده بتخلي كل الناس تسيء لابوك. ما هو النهارده لما ليك واقف بتسب وتشتم وتلعن وتنصب، ولو شغال في التجاره بتسرق وكذا وكذا. انا اول كلمه هقولها اقول انت ما حدش ربنا، انا دي اقول انا واحد بس هقول كده، ما حدش ربنا اللي هو مين؟ هو ابوك، هو مين مسؤول عن التربيه؟ هو ابوك وامك. طب انت ليه تكون سبب ان انت بتسيء لهم؟ بدل ما تكون للاسف الناس اول ما تشوفك تقول والله ده الطبيعي، ده ابوه فلان فلان، ده هو لو ما عملش كده ما بقاش ابن الحاج فلان الفلاني، وتبقى الناس مبسوطه فعلا، ده انت طيب، ده طالع من طيب، ده الطبيعي اللي يحصل. فبنقول لك يا باغي الشر أدبر، كفايه بقى. يعني ربنا عز وجل منحك فرصه في رمضان تمسك بها واستمر. الامر الرابع